السلام عليكم أصدقائي التلاميذ ومرحبا بكم من جديد. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا دي زيكزيرسيس دو كونترول في لو كور ليتود دو فونكسيون. ونبداو مع ليكزيرسيس نيميرو 1. Soit f la fonction définie par f de x égale 1 demi x plus 2 sur racine de x moins 1. La première question, déterminer df puis calculer la limite quand x tend vers plus l'infini. df دائما كتكون البدايه بهذا الشكل x ابارتي لونسومبل ار تيلكو. من بعد تيلكو كندير شنو هما الشروط اللي عندي هنايا. هنا كتلاحظوا بانه عندي لو دينيميناتور خصو يكون ديفيرون دو زيرو، وكذلك عندي اكس توصل لغاسين، يعني اكس خصها تكون بوزيتيف. متفقين؟ غاسين دو اكس ديفيرون دو 1 et x supérieur ou égal à 0. Si racine de x différent de 1, donc x différent de 1, حيت لا درت انا كاري وهنا كاري تولي x différent de 1. متفقين؟ x différent de 1 et x supérieur ou égal à 0. Donc c'est quoi le domaine de définition؟ بإمكاني ندير بلي ال r de moins l'infini jusqu'à plus l'infini، وعندنا x différent de 1 يعني نخرج هاد ال 1 هذا، وعندنا كذلك x supérieur égal à 0. الزيرو ها هو، يعني ال x supérieur égal à 0 ولكن ما كتاخدش القيمة ديال واحد. شنو هما لي زانترفال اللي عندي؟ دو 0 jusqu'à 1 et de 1 jusqu'à plus l'infini. متفقين؟ 0 jusqu'à 1 ال 1 مخصوش يدخل لأنه ديفيرون دو 1، وعندي supérieur égal à 0 يعني دخلت 0. متفقين؟ union de 1 jusqu'à plus l'infini. وهادي هي الدائرة. شوف معايا اي نتيجة خرجتها كتبها عندك، لأن في الأخير غنحتاجوها في لا كيسيون 5. متفقين؟ دي اف هي سالينا منها، خصك تعقل عليها دو 0 جوسكا 1 اي دو 1 جوسكا بلوس لانفيني. أنا هادشي غنكتبو عندي باش في الأخير باش نرسمو لا كورب سي دو اف. غادي ننتقلو دابا نحسبو لا ليميت. لا ليميت كون اكس طون فيغ بلوس لانفيني. اف دو اكس la limite quand x tend vers plus l'infini, c'est quoi f de x? C'est 1 demi x plus 2 sur racine de x moins 1. غادي نرمبلاصي بلوس l'infini. شوف هنايا عندنا 1 sur 2x en plus l'infini, c'est plus l'infini. Le dénominateur racine de x en plus l'infini, c'est plus l'infini. Plus l'infini moins 1 plus l'infini. 2 sur plus l'infini, c'est 0. Donc la réponse, plus l'infini. On dit la justification, car la limite, quand x tend vers plus l'infini, 1 demi x plus l'infini, et la limite, quand x tend vers plus l'infini, racine de x moins 1, c'est plus l'infini. شو واضح؟ وحنا سالينا la première question A. نمرو la deuxième question, c'est-à-dire la question B. B, la question 1. B, calculer les limites suivantes. La limite quand x tend vers 1 plus 2 sur racine de x moins 1. قلنا أول حاجة كنديروها لو رومبلاسمون ديريكت، لا تعطينا اللي هي 1 demi plus 2 sur 0 plus 2 sur 0. خصنا نعرفو هاد 0 و 0 بلس ولا 0 موان. غادي نجيو نديرو لو طابلو د سين. يلا لاحظ معايا، دا هو لو طابلو د سين اكس. انا ندير غاسين دو اكس موان 1. هنا كيف كتلاحظوا معايا اكس كينوصل لا غاسين، يعني غادي نخدم دو 0 جوسكا بلس لانفيني. واش واضح؟ لان عندي لا غاسين دو 0 جوسكا بلس لانفيني. قلنا غاسين دو اكس موان 1 سانيل اون 1 راه باينه، حيت لا عوضت انا بالان تكون غاسين دو 1 اللي هي 1 موان 1 سي 0. واش واضح؟ غاسين دو اكس موان 1 سانيل اون 1 خصنا نعرفو لو سين اللي كاينه ادغوات دو 1. يعني باش نعرف شنو هو لو سين اللي كاين ادغوات دو 1 غادي ناخد اكس مره ادغوات دو 1 ومره اكس تكون اغوش دو 1، وغادي ندير لونكادغومون لغاسين دو اكس موان 1. لاحظ معايا سي اكس سيبيريور ايكال 1 دونك غاسين دو اكس سيبيريور ايكال غاسين دو 1. غاسين دو 1 اللي هي 1 دونك غاسين دو 1 موان 1 سيبيريور ايكال 0. دونك ملي كتكون اكس سيبيريور ا 1 يعني هنايا كتلاحظوا بلي غاسين دو اكس موان 1 بوزيتيف. غادي نشوفو دابا سي اكس انفيريور ايكال 1 دونك غاسين دو اكس انفيريور ايكال غاسين دو 1 اللي هي 1
Donc racine de x moins 1 inférieur ou égal à 0. يعني ملي كناخد x صغر من الواحد يعني في هاد الجهة racine de x moins 1 راه تكون نيجاتيف. متفقين؟ دونك لا ليميت كون x tend vers 1 plus يعني à droite de 1 شنو تكون عندي racine de x moins 1 0 plus. Donc la réponse plus l'infini. 2 sur 0 plus اللي هي plus l'infini plus 1 demi اللي هي plus l'infini. واش واضح؟ يعني بنفس الطريقة غادي نجاوب على لا ليميت كون x tend vers 1 moins 1 sur 2x plus 2 sur racine de x moins 1 اللي تعطينا اللي هي 1 demi plus 2 sur 0. عندنا à gauche de 1 le signe c'est négatif يعني 0 moins 2 sur 0 moins l'infini plus 1 demi c'est moins l'infini. متفقين؟ يعني عرفنا la limite quand x tend vers 1 plus اللي هي plus l'infini et la limite quand x tend vers 1 moins de f de x اللي هي moins l'infini. وعندنا كذلك donner une interprétation géométrique des résultats. في هذه الحالة هذه شنو نقول؟ C de f admet une asymptote verticale هادشي كنا شفناه في لو كور ديال l'étude de fonction في la première partie les branches infinies verticale d'équation x égale à هنايا كنشوفو x tend vers 1 يعني x égale à 1 بما ان عندي à droite غادي ندير à droite هنا ديال الإضافة اللي غنضيفها عندنا à droite وبنفس الطريقة C de f admet une asymptote verticale d'équation x égale à 1 وندير à gauche. واش متفقين؟ هذا هو l'interprétation géométrique. La question suivante, étudier la branche infinie de la courbe C de f au voisinage de plus l'infini. يعني خصني نحسب لا ليميت كون x tend vers plus l'infini كنا حسبناها من قبل اللي عطاتنا اللي هي plus l'infini. واش واضح؟ ملي كنلقى لا ليميت كون x tend vers plus l'infini عطاتنا plus l'infini شفنا في لو كور خصني نحسب ال f de x sur x. يلا نحسبوها لا ليميت كون x tend vers plus l'infini عندنا ل f de x هي 1 demi x plus 2 sur racine de x moins 1 sur x. C'est la limite quand x tend vers plus l'infini. كيف كتلاحظوا عندي a plus b sur c اللي هي a sur c plus b sur c. متفقين؟ اللي تعطينا 1 demi x sur x plus 2 sur racine de x moins 1 sur x. مشينا ل x مع ال x شحال تبقى la limite quand x tend vers plus l'infini عندنا 1 demi x sur x اللي قلنا اللي هي 1 demi. متفقين؟ plus 2 sur x facteur racine de x moins 1. متفقين؟ la limite quand x tend vers plus l'infini de x اللي هي plus l'infini racine de x moins 1 en plus l'infini اللي هي كذلك هي plus l'infini plus l'infini fois plus l'infini plus l'infini 2 sur l'infini اللي هي 0 يعني هذه كاملة تعطينا 0 plus 1 demi اللي هي 1 demi. La justification car la limite quand x tend vers plus l'infini de x اللي هي plus l'infini est la limite quand x tend vers plus l'infini racine de x moins 1 c'est plus l'infini. دابا ندوزو ملي كنلقى ال f de x sur x عطاتني un nombre différent de 0 كنمر نحسب la limite quand x tend vers plus l'infini f de x moins ax ال a اللي هي هادي moins ax. شي خصني نعقل عليه كنا درناه في الدرس الأخير اللي تعطينا la limite quand x tend vers plus l'infini f de x هي 1 demi x plus 2 sur racine de x moins 1 moins 1 demi x chez les moins 1 demi x mais plus 1 demi x c'est la limite quand x tend vers plus l'infini 2 sur racine de x moins 1 c'est 0 car
la limite quand x tend vers plus l'infini racine de x moins 1 c'est plus l'infini ou 2 sur plus l'infini c'est 0 يعني une fois لقيت ال f de x moins 1 x عطاتني un nombre شنو نقول c de f admet une asymptote تفكروا une asymptote oblique c de f admet une asymptote oblique d'équation يعني مقارب مائل معادلته شنو هي سي y égale à x plus b شنو هي ال a هو هذا لو نومبر هذا اللي لقيته في الاول يعني اللي هو 1 دومي b هو هذا لو نومبر اللي لقيته في الاخر بلس 0 donc y égale 1 demi x au voisinage de plus l'infini. متفقين؟ La question 3 montrer que la limite quand x tend vers 0 plus de f de x plus 2 sur x égale à moins l'infini. Puis donner l'interprétation graphique de ce résultat. يلا نحسبوا la limite quand x tend vers 0 plus f de x plus 2 sur x. علاش اختاروا بالضبط هاد لا ليميت دابا نقول لكم في الاخير لانه كيتضح علاش بالضبط عطاونا بلس 2 وهنا سور x. غنحسبوا هاد ليميت c'est la limite quand x tend vers 0 plus f de x c'est 1 demi x plus 2 sur racine de x moins 1 plus 2 sur x. غادي ناخدو لو دينيميناتور كومان اللي يكون هو 2 فاكتور racine de x moins 1 متفقين la limite quand x tend vers 0 plus وهذا هو لو دينيميناتور كومان اللي هو 2 فاكتور racine de x moins 1 هاد الاكس نضربها في racine de x moins 1 2 غادي نضربها في 2 اللي تعطينا 4 مي 2 غادي نضربها في 2 فاكتور racine de x moins 1 متفقين نكملو la limite quand x tend vers 0 plus 2 فاكتور racine de x moins 1 غادي نهبطوها لتحت اللي تعطينا 2x فاكتور racine de x moins 1 واضحة هنايا غادي نديفلوبي تعطينا x racine de x moins x plus 4 plus 4 racine de x moins 4 moins 4 تمشي مع plus 4 هنا لا رومبلاسيت غادي نلقى 0 sur 0 متفقين هنا لا رومبلاسيت غادي نلقى 0 sur 0 يعني خصني نفاكتوريزي بالضرورة باش غادي نفاكتوريزي الفوق كنشوف بلي عندي راسين دو اكس بامكاني نفاكتوريزي بها شنو غتبقى اللي هي اكس موان راسين دو اكس لان هاد الاكس هادي راه هي راسين دو اكس فوق راسين دو اكس لا فاكتوريزيت بوحدها تبقى وحده بلس 4 ديال لا فاكتوريزاسيون ديالنا متفقين سور دو الاكس قلنا اللي هي راسين دو اكس فوا راسين دو اكس باش تبان ليكم بامكاني نسامبليفيي متفقين اللي تبقى لا ليميت كون اكس طون فير 0 بلس اكس موان راسين دو اكس بلس 4 سور دو راسين دو اكس فاكتور راسين دو اكس موان 1 هنا لا رومبلاسيت شحال غنلقى 4 0 موان 0 بلس 4 اللي هي 4 sur 0 خصنا نعرفوا 0 بلس ولا 0 موان غادي نمشي ندير لو طابلو دو سين خليك معايا دو راسين دو اكس ساني اون 0 راه باينه دو راسين دو اكس راه كتنعدم في الزيرو راسين دو اكس موان 1 ساني اون 1 علاش ساني اون 1 لانني لا عوضت الاكس بالان تكون راسين دو 1 اللي هي 1 ولا 1 موان 1 اللي هي 0 متفقين يلا شوف معايا هنا غادي نوضع 0 هنا كذلك غادي نوضع 0 هنا غادي يكون 0 وهنا كذلك غادي يكون 0 هكا دو راسين دو اكس راه ديما بوزيتيف دائما موجبه دو راسين دو اكس توجور بوزيتيف دو موان لانفيني جوسكا 0 هاد لا فونكسيون ولا هاد ليكواسيون هادي ني با ديفيني متفقين يعني هاد الجهه كامله تحيد واش متفقين يعني يبقى غير دو 0 جوسكا بلس لانفيني راسين دو اكس موان 1 هنا كيف كتلاحظوا معايا الا خديت شي نومبر على اليمين ديال واحد وغومبلاسيت به مثلا 2 ولا 3 ولا 4 حنا ناخذ مثلا 4 راسين دو 4 اللي هي 2 موان 1 سي 1 يعني بلس وهنا موان ماشي ديال الطريقه باش كنخرجوا هاد بلس موان مي هنا كنقول الا خديت شي نومبر ا دروات دو 1 سيتادير اكس سيبيرور ايغال ا 1 راسين دو اكس تكون سيبيرور ايغال ا راسين دو 1
يعني كندير لونكادرومون لهاد racine de x moins 1. Donc racine de x moins 1 c'est supérieur ou égal à racine de 1 moins 1 c'est supérieur ou égal à 0. يعني ملي كناخد x ملي كتكون à droite de 1 فإن racine de x moins 1 تكون بوزيتيف. هنا كذلك هو مثال كتلاحظوا بأن إلا خديت x à gauche de 1 ندخل لا racine تكون inférieure ou égal à racine de 1. غادي نقص واحد هنا ونقص واحد من هنا شحال تكون بأن racine de x moins 1 inférieur ou égal à 0. يعني ملي خديت x à gauche de 1 اللي هي هادي لقيت بأن racine de x moins 1 نيجاتيف. ملي خديت x à droite de 1 لقيت بأن racine de x moins 1 ملي بوزيتيف. وجربت لكم بالأعداد أنا إلا خديت مثلا 0.5 ولا 0.4 غومبلاسيتي غتلقى نيجاتيف. بلوس فوا موان موان بلوس فوا بلوس بلوس. متفقين؟ أنا خدام à droite de 0 ها هي عندنا à droite de 0 لو سين موان. غتكون هنا موان. دونك 4 sur 0 موان سي موان لانفيني ودي لا ريبونس اللي طلبوا منا خصنا نوصلوا ليها. واش متفقين؟ ها هي موان لانفيني. لانتربريتاسيون اللي تكون حسبت لا ليميت quand x tend vers 0 plus f de x plus 2 sur x شنو هي هاد لا ليميت هادي؟ هاد لا ليميت اول حاجه كتشوف معايا في لو دينوميناتور راه كاينه x موان 0 يعني هاد الزيرو هي x موان 0 هنا اف دو x. هاد بلوس راه هي موان 2. وشنو هي هاد الموان 2 هادي؟ هاد الموان 2 راه هي الاف دو 0 يعني موان الاف دو 0. اللي حسبت الاف دو 0 غادي نلقاها هي موان 2 مع هاد الموان هي بلوس 2. وهاد الغولاسيون باش فكرتني ليتود دو ديريفابيليتي ا دغوات دو 0 يعني حسبت هادي وشحال عطاتنا موان لانفيني. بما انني حسبت لا ليميت كون x tend vers 0 plus f de x moins f de a sur x moins a وعطاتنا موان لانفيني شنو نقول c de f admet une demi-tangente verticale لأن خرجت لانفيني verticale dirigée vers لو با. ودي كنت شرحتها لكم من قبل ومجموعه من التلاميذ سولوني في لي كومونتير قال لك استاذ ما فهمناش هاد القضيه ديال بلوس بلوس موان موان. هنا قلت لك شوف هاد لوسي اللي كاينه فوق الاكس زيرو هنا بلوس هنا الاشاره اللي كاينه فوق هاد العدد بلوس وهنا الاشاره اللي خرجت ليا في الانفيني اللي هي موان. كتاخد مثلا بلوس فوا موان عطاتك موان يعني تعرف ديريجي فيغ لو با. مي الا درت لو برودوي يعني درت بيناتهم الجداء ولقيتو نيجاتيف غادي يكون فيغ لو با. مي الا لقيت الجداء بيناتهم بوزيتيف غادي يكون فيغ لو هو. مثلا الا كانت خرجت لي هنا بلوس لانفيني نقول بلوس فوا هاد البلوس اللي هي بلوس يعني ديريجي فيغ لو هو فيغ لو با فواحد لو بوين. شنو هي هاد لو بوين اون نسميها باغ اكزومبل ا دو كوردوني. انا حسبت في الزيرو دو كوردوني زيرو والاف دو زيرو شحال لقيتها اللي هي موان 2. الاف دو زيرو اللي حسبتوها تلقاوها موان 2 يعني في هاد البوين هادي راه عندي اون دومي طونجونت فيرتيكال ديريجي فيغ لو با. هادي قيدوها عندكم مازال في الاخير غادي نحتاجوها في الرسم. متفقين؟ اي حاجه لقيتها في الانتربريتاسيون راه كترسم. متفقين؟ يلا نمروا لا كيسيون سويفونت. La question 4a montre que quel que soit x appartient df sauf 0, f' de x égale x plus 1 facteur racine de x moins 2 sur 2 racine de x facteur racine de x moins 1 le tout au carré. يلا نحسبوا f' de x. f de x lié à 1 demi x plus 2 sur racine de x moins 1 prime. يلا البريم ندخلوها على 1 sur 2x. عرفنا باللي ax بريم اللي هي a دونك كتبقى لنا 1 sur 2 لا ديريفي دو 1 sur 2x اللي هي 1 demi بلوس هنا كيف كتلاحظوا بامكاني ندير هادي 2 sur racine de x moins 1 اللي هي 2 fois 1 sur racine de x moins 1 وندير بريم. يعني كاين اللي بغى يخدمها ب u sur v هي u بريم fois v moins v بريم sur u sur v carré. مي انا اختاريت نخدمها 1 sur u 1 sur u prime اللي هي moins u prime sur u carré من الأفضل. يلا لا تعطينا 1 demi plus 2 لا ديريفي ديال 1 sur y قلنا اللي هي moins ديال racine de x moins 1 prime sur
racine de x moins 1 كاري. هكا تعطينا 1 دومي. هاد الموان غادي نخرجها على برا اللي تولي موان 2 racine de x اللي هي 1 sur racine de x ديال بريم ديالها. هنايا racine de x moins 1 وندير كاري. هاد دو racine de x ملي تهبط لهنا بإمكاني نسامبليفيي بالدو. واش متفقين؟ اللي تولي هي 1 دومي moins 1 sur racine de x facteur racine de x moins 1 كاري. متفقين؟ واش وصلت النتيجة اللي بغيت؟ لا مازال، مي خصني ندير لو دينيميناتور كومان اللي غادي يكون هو، لاحظ معايا، 2 racine de x facteur racine de x moins 1 كاري. هنا غادي ندير racine de x facteur racine de x moins 1 كاري، وهنا ندير moins 2. متفقين؟ غادي نديفلوبي. شوف معايا racine de x كاري اللي هي x moins 2 racine de x، هادي راه ايدونتيتي روماركابل باش تتبعو معايا، بلوس 1 moins 2. هنا كنزرب شويه لان الفيديو باش ما يطولش عليكم، يعني كنحاول داكشي اللي باين نزرب فيه. متفقين؟ ولا فهمتي شي حاجه وقف الفيديو ولا عاودها. sur 2 racine de x facteur racine de x moins 1 كاري. غنديفلوبي ونشوف شحال نلقى، اللي هي x racine de x racine de x fois moins 2 racine de x اللي هي moins 2x، لأن racine de x fois racine de x اللي هي x، plus racine de x moins 2 sur 2 racine de x facteur racine de x moins 1 كاري. واش ديال النتيجة اللي طالبين منا؟ بالنسبة لو دينيميناتور وي، ولكن لو نيميراتور لا. يعني شنو خصني ندير؟ خصني نمشي نديفلوبي لو نيميراتور هنا ونشوف واش نلقى نفس النتيجة. فحال لقيتو نفس النتيجة بإمكاني نغومبلاسي هذا x racine de x moins 2x plus racine de x moins 2. شوف معايا واش نفس النتيجة؟ وي. يعني شنو ندير؟ بإمكاني نغومبلاسي هادي x plus 1 facteur racine de x moins 2 sur 2 racine de x facteur racine de x moins 1 carré. دابا عطاوني دغيسي لو طابلو دو فارياسيون. باش يمكن ليا ندغيسي لو طابلو دو فارياسيون خصني نعرف لو سين دو اف بريم ديال اف بريم دو اكس، خصني نعرف لو سين ديالها. لاحظ معايا لو دينيميناتور راه بوزيتيف. علاش؟ راسين دو اكس وانا كتشوف كاري يعني راه بوزيتيف هادشي. مي لو نيميراتور ما عرفتش، خصني نمشي ندير لو طابلو د سين باش نعرف واش لو نيميراتور بوزيتيف ولا نيجاتيف. خليكم معايا. هنا نوضع اكس، هنا نوضع اكس بلس 1، وهنايا ندير راسين دو اكس موان 2، هنا لو برودوي اكس بلس 1 فاكتور راسين دو اكس موان 2. متفقين؟ هنا كيف كتلاحظوا بلي اكس بلس 1 سانيل اون موان 1، وعندنا راسين دو اكس موان 2 سانيل اون 4. باش عرفتها سانيل اون 4 غدير راسين دو اكس موان 2 ايكالا 0، يعني راسين دو اكس ايكالا 2. غدير هنا كاري ودير هنا كاري، راسين دو اكس كاري اللي هي اكس ودو كاري اللي هي 4، يعني اكس ايكالا 4. واش واضح؟ قلنا اكس بلس 1 سانيل اون 0 ها هي، ونهبطو هكذا، وراسين دو اكس موان 2 سانيل اون 4 هكذا. واضحه؟ هنا كيف كتلاحظ معايا عندنا ادروات دو اكس 0 لو سين دو ا، يعني هنا بلس وهنا بلس وهنا يكون لو كونترير. كيف درت من قبل غادي ناخد مره الاكس تكون سيبيريور و ايكال ا 4، وغادي تلقى بلي راسين دو 4 موان 2 سيبيريور و ايكال 0، هنا تلقاها بوزيتيف هنا، وغادي تلقاها نيجاتيف هنا. واش متفقين؟ وباش ما نساوش بما ان عندنا راسين دو اكس، يعني راه غادي ندير ليتود غي دو 0 جوسكا بلس لانفين، يعني غير من 0 حتى بلس لانفين. هادشي كامل اللي عندي قبل من الزيرو ما عندي ما ندير به. واش واضح؟ هادشي كامل اللي عندي قبل من الزيرو ما عندي ما ندير به. هادشي بلاش، هادشي كامل باش ندير لو طابلو دو فارياسيون في الاخر اللي كنوضح لكم. بلس فوا بلس سي بلس، بلس فوا موان سي موان، يعني دو 0 جوسكا 4 الاف بريم نيجاتيف، et de 4 jusqu'à plus l'infini الاف بريم بوزيتيف. متفقين؟
بما اننا عرفت لو سين ديال اف بريم دابا من السهل باش نرسم لو طابلو دو فارياسيون. هنا نوضع اكس، هنا اف بريم دو اكس، وهنا الاف دو اكس. دائما هنايا كتوضع دي اف. دي اف عرفناها دو 0 جوسكا 1 اي دو 1 جوسكا بلوس لانفيني. الان قلنا بلي ما داخلش، غادي ندير بانه ما داخلش بهاد الطريقه هادي. عرفنا بلي دو 0 جوسكا 4 دو 0 جوسكا 4 الاف بريم، حيت هادي اللي كتعطيني لو سين ديال اف بريم. السين ديال اف بريم كتعطيها لنا هاد لو نيميراتور اكس بلس 1 فاكتور راسين دو اكس موان 2. 0 جوسكا 4 نيجاتيف، هنايا الاف بريم ساني اون 4، حيت لا غومبلاسيتي بال 4 شحال تلقى راسين دو 4 2 موان 2 سي 0، يعني لو نيميراتور مشى 0 يعني كلشي مشى 0. متفقين؟ اي ا دغوات دو 4 لو سين بلس، يعني الاف غتكون ديكرواسونت ديكرواسونت اكرواسونت. اون فوا تكون الاف بريم نيجاتيف لا فونكسيون ديكرواسونت، الاف بريم بوزيتيف لا فونكسيون كرواسونت. الاف دو 0 حسبناها من قبل عطاتنا موان 2، الاف دو 4 اللي حسبتوها غادي تلقاوها اللي هي 4. لا ليميت اون بلس لانفيني حسبناها لقيناها بلس لانفيني. لا ليميت كون اكس طون فيغ 1 موان لقيناها موان لانفيني. لا ليميت كون اكس طون فيغ 1 بلس لقيناها اللي هي بلس لانفيني. هادو هما لي ليميت ديالنا حنا حسبناهم كاملين. دابا من بعد ما درنا لو طابلو دو فارياسيون بامكاني نتراسي لا كورب ديالي. خليكم معايا، يلا نمروا لا كيسيون 5. تراسي لا كورب سي دو اف. باش نتراسي لا كورب خصني بالضروره لو طابلو دو فارياسيون ولي زانتربريتاسيون اللي لقيتهم من قبل. البدايه ديال الرسم د لا كورب كتكون من اليسار لليمين، ديما كنرسم من اليسار لليمين ولا كندير القراءه من اليسار لليمين بالنسبه لو طابلو دو فارياسيون. واش متفقين؟ يعني اول حاجه كنلاحظها باللي ليماج دو 0 سي موان 2. ليماج دو 0 موان 2 0 موان 2. ناخذ هذا اللوين هذا 0 موان 2 اللي هذا البوان هذا. واش متفقين؟ هنا كتلاحظ بانه دو 0 اللي عطاتنا موان 2 يعني من هذا البوان هذه فين كتمشي. هنا كتلاحظوا باللي عندنا لا ليميت كون اكس طون فيغ 1 موان يعني ا غوش دو 1 لقيناها شحال اللي هي موان لانفين. لا ليميت كون اكس طون فيغ 1 موان لقيناها موان لانفين. شنو هو ولا شنو هي لانتربريتاسيون جيومتريك اللي عندي في هذه الحاله؟ سي دو اف ادمي اون اسامبتوت فيرتيكال. سي دو اف ادمي اون اسامبتوت فيرتيكال ديكواسيون اكس ايغال 1. واش متفقين؟ يعني كيفاش كترسم هاد لاسامبتوت فيرتيكال؟ هادشي راه شفناه هنايا، يعني في هاد السؤال هذا اللي قلت لكم كتبوه. سي دو اف ادمي اون اسامبتوت فيرتيكال ديكواسيون اكس ايغال 1. عرفنا في كاينه اكس ايغال 1، في كاينه اكس ايغال 1 هذا هو لاكس دي زيكس، هذه هي اكس ايغال 1 هنا. متفقين؟ يعني بما انه اسامبتوت فيرتيكال غادي يكون بهذا الشكل هذا. هذا هو لاسامبتوت فيرتيكال ديكواسيون اكس ايغال 1. دابا غادي نرسم دو 0 جوسكا 1. لاحظ معايا دو 0 جوسكا 1 عندنا لا فونكسيون ديكرواسونت. 0 ليماج ديالها هي موان 2، وما ننساش 0 موان 2 كانت عندي واحد لانتربريتاسيون واحده اخرى هنايا. شنو هي؟ سي دو اف ادمي اون دومي طونجونت ديريجي فيغ لو با. دومي طونجونت فيرتيكال. دومي طونجونت فيرتيكال يا اما تيكون بهذا الشكل ويا اما تيكون بهذا الشكل. لا كان ديريجي فيغ لو غادي نختار هذا، ولا كان ديريجي فيغ لو با غادي نختار هذا. حنا عندنا ديريجي فيغ لو با، هذيك نتو كتبتوها. غادي نجي لهاد البوان وغادي نهزها بحال هكا ونحطها في هاد البوان هادي. متفقين؟ وغادي يكون بهاد الشكل هذا، وهذا هو دومي طونجونت ديريجي فيغ لو با. واش متفقين؟ هادشي كامل خصنا نعرف نرسمو. يعني غادي يمشي من هنا بما انه طونجونت في هاد لو بوين يعني قيسيه في هاد البوين هكا. لا فونكسيون ديكرواسونت يعني فين تهبط غادي تهبط لاسامبتوت المقارب، يعني كيقرب، راه ما تيقيسوش مي كيقرب ليه. يعني من هنا وهي غاديه هكا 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 حتى وصلت تقريبا لهنايا. واش متفقين؟ يعني غادي وانا كنقرب. دابا رسمت دو 0 جوسكا 1
mais à gauche de 1. دابا ندوز à droite de 1. La limite quand x tend vers 1 plus, c'est plus l'infini. Le 1 plus فين كاينه؟ هذه هي 1 plus. ليماج ديالها هي بلس لانفين، يعني الفوق. يعني غادي نبدا من هنا. دائما اسامبتوت تيقرب يا اما من هنا ولا من هنا ولا من هنا ولا من هنا. واش متفقين؟ بما ان عندي 1 بلس عطاتنا بلس لانفيني غتكون هنا. واش واضح؟ مزيان. يعني فين غادي يمشي؟ غادي يكون ديكرواسون، تيكون نازل حتى لين 4 اللي ليماج ديالها 4. 4 ليماج ديالها 4 هي هاد البوان هادي. ورد البال ملي كتكون اف بريم ديال شي نومبر كتعطينا زيرو، اف بريم ديال ان نومبر كتعطينا زيرو، يعني في هاد لو نومبر ا اي اف دو ا شنو تيكون عندي؟ تيكون طونجونت اوريزونتال. متفقين؟ طونجونت اوريزونتال في هاد لو بوين هذا. علاش؟ حيت قلت لكم اف بريم دو ا سي زيرو، اف بريم دو 4 c'est 0, donc C de F admet une tangente horizontale. فين؟ في البوان 4 et F de 4. ال F de 4 لقيناها اللي هي 4. متفقين؟ يعني هذا غادي ينزل بهذا الشكل هذا فين؟ لهنايا لهاد البوان هادي. متفقين؟ فين غادي يكمل؟ دابا ساليت من الان ل 4، بقى ليا من 4 جوسكا بلس لانفيني. غادي يكون كرواسونت هنا يطلع للفوق، ولكن فين؟ عندنا la branche infinie en plus l'infini, c'est de f admet une asymptote oblique. L'asymptote oblique كنا لقيناه d'équation y égale 1 sur 2 x. متفقين؟ يعني خصني نرسم هاد لا droite d'équation y égale 1 sur 2 x. يعني باش كنرسم اون droite كناخد 2 بوان، 1 sur 2 x، هنا ناخدو x ديال y ديالي، ناخد الزيرو وناخد 2. عندنا ليماج دو زيرو لا غومبلاسيت بالزيرو تعطينا زيرو، وليماج دو 2 عندنا 1 دومي فوا 2 سي 1. يعني ليماج دو زيرو سي زيرو، ليماج دو 2 ها هي ناخدو هادي هي 2، ليماج دو 2 سي 1. يعني غادي نمر من هاد لي 2 بوان. يلا نرسمو هاد لا دغوات. يلا دابا نكملو الرسم ديالنا. بما انه عندنا اسامبتوت اوبليك، يا اما يدوز من هاد الجانب ولا غادي يمر من هاد الجانب. بما ان عندي لاسامبتوت اوبليك ميمكنلوش يخترقوا، ميمكنناش نجيو من هنايا وغادي يخترقوا هنايا، مي غادي يدوز بهذا الجانب هذا هكذا. وهذا هو السي دو اف ديالنا. واضح؟ بهاكا نكونوا لقينا لا كورب ديالنا. هنا كيف لاحظتوا بان باش نرسم لا كورب خصني بالضروره لو طابلو دو فارياسيون، وخصني لي زانتربريتاسيون جيومتريك نحطهم قدامي. لكن شي سؤال ولا شي اقتراح خليوه في لي كومونتير تحت، حتى نتلاقاو في ليكزيرسيس نيميرو 2. تهلاو فراسكم، مع السلامه.